كيف رح ينتهي أحمد الشرع؟ بتصفى. مين رح يصفي أحمد الشرع؟ لحظة. الأمريكي؟ لحظة. بشكل مباشر؟ لا ولا لا لا، في وسيط؟ في وسيط. في شيء صار عندنا بلبنان إلا ما مو وسطاء. في شيء صار عندنا بالدول كلها إلا ما في ذريعة انحطت بكل دولة. يعني لن يكمل هذا العام أحمد الشرع؟ لا، مع إنه أنا بحبش، بس يعني طرقنا للموضوع وعم نحكي فيها. التركي اللي رح يصفيه بطلب أمريكي؟ بطلب أو لا، بطلب ب pass أمريكي. كيف رح يرجع بشار الأسد؟ تحت أي حجة أو أي ذريعة؟ وتحت مثل ما قلت لك، مثل ما بدها أمريكا. بيتقبلوا الشعب السوري اليوم؟ لكن الشعب السوري بيتقبل كل شيء، هي مشكلة إنه بده يرتاح. نعم، كل هالقد في لبنان متنبئين وما لنا خبر. طيب ليش ما عم تتنبؤوا في شيء هيك كويس للبنان؟ ليه حقيلة سوريا، في كل كلمة بتحطوا سوريا. من هديك السنة قلتوا أحمد الشرع ما راح يكفي السنة، وهلا هي السنة كمان نفس الشيء.